فرد يوم من الأيام يقول واحد أنا بايت عند الإمام جعفر ابن محمد الصادق سلام الله عليه، صلينا المغرب، جاب لي طعام العشاء، اتعشينا، أنا نمت. الإمام قام إلى محرابه يصلي، التفت الصبح قعدت قلت له سيدي بصلاة الفجر، قلت له سيدي أنا يئست من الثواب من النجاة. قال لي ليش؟ قلت له أنت هذا للصبح صلاتك ما نمت، قرآن وعبادة وتهجد، وأنا نايم للصبح، يعني معقولة أنا أطب جنة وأنت تطب جنة؟ التفت لي قال لي أنت سويت البارحة عمل لك به من الأجر العظيم ما لا يعلمه إلا الله. قلت له سيدي شنو سويت؟ قال تتذكر من قعدت من النوم رحت تشرب ماي وإجيت؟ قلت له بلي. قال من شربت ماي ايش قلت؟ قلت له قلت سلام الله عليك يا أبا عبد الله.